الله أكبر. بلدة حماة مكان سقوط مظلات من الطيران الأسدي على البلدة. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسن بس خلص من هون على الطريق. حياك. يلا شو حسين شو هاي؟